بقول لك يا صاحبي، ما تعرفش العنوان ده؟ ايوه صاحبي اعرفه. خير في ايه؟ اصل انا رايح اتقدم لبنتهم. قلت لي بقى. ايه يا عم فين؟ وفي حاجه؟ اهو بقول لك يا صاحبي، انت وانت شكلكم ناس محترمه ومش وش بهدله، والناس اللي انت رايح عندهم دي من الاخر يا صاحبي بنتهم مش تمام. انت بتقول ايه يا عم؟ زي ما بقول لك كده يا صاحبي، انا معاهم في المنطقه وعارف الدنيا ماشيه على ايه. بتقول ايه يا صاحبي؟ ده انسان محترم ومعايا في الكليه ومفيش الكلام ده. يا عم انا عايش هنا وعارف الدنيا ماشيه ازاي، واللي بقوله لك ده الصح. عايز تجرب اوديك لحد البيت، بس انت شاب زي مش عايزك تتدبس. ايه دي اللي انت جبنا لها من بلد لبلد وعايزنا نخطبها؟ يلا بينا. عارف لو جبت سيره الموضوع ده تاني على لسانك ولا انت خالص عارف؟ امال ايه يا عم صوتكوا عالي هناك كده، عمالين تتخانقوا مع بعض؟ حد اتخانق مع صاحبه ولا اتخانق مع اخوه كده؟ ده اخويا صاحبه وجايبني من بلد لبلد عشان اخطب له واحده مش تمام. يا عم صل على النبي، صل على النبي كده. واهدى يا جدعان، انت كنت رايح تخطب مين؟ تعرف العنوان ده يا برنس؟ يا عم دي ناس محترمه واي حد يتمنى يناسبه. اصل احنا يا عم قابلنا واحد ولا الناس دي مش كويسه ومنتهم مش محترمه. هو انتوا اي حد يقول لكم على واحده مش محترمه تصدقوه؟ يمكن هو عشان مش طايلها بيسوق سمعتها في وسط الناس. وبعدين يا عم ما تاخدوش بكلام الناس، الناس كده كده هتتكلم. توكل على الله يا اسطى وروح مشوارك وربنا يفرحك يا معلم.